ما بعرف، بتعرفي مو جديد عليها هالشي، بتروح بدون ما تخبر حدا ولا ما تفطر، بنت فظيعة. نعم، خير؟ المدام وجدان بالبيت؟ انتو بدكن منها شي؟ نحن هلأ بس اجينا لحتى نقول انه كلياتنا مع بنتك. هالبنت مو بنتي انا، هي كنتي وما أنا هلأ بالبيت. معناتها هالحكي انت حماية كتير محظوظة، كل بيت لازم يكون عنده كنة مثل كنتك. شو عم تحكوا على البنت؟ شو كل هاد؟ يا رب كون معها. حرارته كتير مرتفعة، أنا أعطيته خافض حرارة هلأ ولازم يرتاح شوي لحتى تنزل. بس بدي تخلوا موبايله على الصامت لأنه ممكن الصوت يزعجه ويفيقه. روحوا بسرعة جيبوا الأدوية. يا رب كون معه. نجاح كراك، أبوك الغالي وقع وأغمي عليه، تعي بسرعة، هو عم يناديلك. ممتاز، استنى. عطي هي لنجاح يلي من بنراس، تعرفها ما؟ أعطيها إياها. ليك يا معلم، أنا رايحة أشرب مي.